السلام عليكم. إن شاء الله نتعرّف النهارده مع بعض على الحاجة اللي إحنا بنتعامل معاها ديّة إيه. يعني إحنا بنشتغل على كمبيوتر، الكمبيوتر ده بيفتح معانا حاجة اسمها Windows، زي كده التليفون بيفتح نظام اسمه Android. فنظام الWindows ده نظام بيشغّل الحديدة اللي قدّامنا ديّة، أنا قدّامي حديدة، نظام Windows ده بيشغّلها لي. فأول ما بيفتح الWindows بيظهر لي ده اسمه كده desktop، ده اسمه desktop. الديسكتوب ده المفترض إن أنا ما باشتغلش عليه، يعني في ناس كتيرة أوي تلاقي اشتغلت على الديسكتوب ده يقوموا عاملين حاجات كتيرة أوي حاطينها على الديسكتوب، فلو لا قدّر الله حصل مشكلة في الويندوز طار، كل الشغل بتاعهم راح، فده كده اسمه إيه، اسمه ديسكتوب. فالمفروض المفترض إن أنا ما اشتغلش على الديسكتوب ده. طيب أنا دلوقتي عايز أعرف هنتعرف مع بعض كمان النهارده على إيه هي الإمكانيات بتاعة جهازي، فبادخل على my computer عادي خالص، باضغط كليك يمين وباعمل properties. بيجيب لي هنا الإمكانيات بتاعتي، يهمني أنا هنا البروسيسور، أنا عندي بروسيسور، البروسيسور i7 اللي هو Core i7 الجيل العاشر، اللي هو بعديه بنقرا الرقم ده Core i7 الجيل العاشر، في Core i3 في Core i5 في Core i9 Core i11 لحد وهنا بتفرق معانا الجيل رقم كام، رقم 10 ممكن يبقى Core i3 مثلًا الجيل السابع أو الثامن حلو مش وحش. الجيل كل ما الجيل يكون عالي كل ما يكون أفضل، كل ما الكور يكون عالي برضه كل ما يكون أفضل. الرامات 32 جيجا ممكن تبتدي معاك من رامات 4 جيجا عادي، 4 شغال، 2 شغال بس بيبقى ضعيف شوية، 8 شغال. مش معنى كده إن أنا كل ما أعلّي الجيجا على الفاضي كل ما تبقى كويسة، لأ، كل حاجة متناسقة مع بعضها، كل ما أزوّد البروسيسور كل ما يزيد معايا الرامات، كل ما حاجة تبقى أفضل. لكن لو أنا زوّدت مثلًا الرامات أوي والبروسيسور بتاعي تعبان الجهاز مش هيدّيني أداء عالي، هيدّيني حاجات عادية برضه. فده كده أهم حاجتين عندنا، والهارد بقى، الهارد بتاعي بيبقى كام؟ أنا عندي مساحة هنا storage 1.4 تيرا، 1.4 تيرا. جدير بالذكر هنا إن إحنا نعرف يعني إيه طالما دخلنا في الstorage يبقى نعرف يعني إيه إيه هي أنواع الstorage أو إيه هي المساحات التخزينية بتاعة الstorage بتاعتنا، فإحنا لازم نبقى عارفينها. إحنا عندنا حاجة اسمها البت، البت ديّة بتبقى 8 أقل واحدة اللي هي 8. الكمبيوتر ما بيفهمش غير لغة البت، لغة البت. طيب أنا عندي بعد كده الكيلو بايت، كيلو بايت، الكيلو بايت ده بيبقى عبارة عن 1024 بت، 1024 بت. بعد كده الميجا بايت بتبقى 1024 كيلو، الميجا 1024 كيلو. بعد كده الجيجا بايت دي 1024 ميجا، الجيجا 1024 ميجا، وبعد كده في الآخر التيرا بايت اللي هي 1024 جيجا بايت. الجيجا دي طبعًا حاجة ممكن تبقى كبيرة، يعني ممكن لو أنا باعمل أي حاجة الفيديو ده ممكن أعرف مساحته، ممكن الفايل اللي إحنا استخدمناه ده نبُص على مساحته، سيّفناه أهو مثلًا نعمل له save، هو سايفه في مكان معيّن مش عارف فين. آآ طيب كويس إن هو ما سيفوش، نعمل له save تاني، نقول له بعد إذنك حُطّه لي في مكان أنا هاحدده لك، في مثلًا let's say على الديسكتوب more location، أنا أختار أنا براحتي يعني، فأنا عايزه على الديسكتوب وأسميه زي ما هو book 1، فعملنا save. طب أنا عايز أعرف مساحة الملف ده كام، أهو بُص مكتوب جنبي الsize 8.74 كيلو بايت، كيلو بايت يعني ملفه صغير جدًا، 4.74 كيلو بايت. فإحنا كده عرفنا المساحات التخزينية بتاعة الحاجات بتاعتنا. طيب لو أنا عايز أشوف أي مساحة أي حاجة بقى عندي، عايز مثلًا أدخل أهو على الجهاز أفتح أي حاجة، الfolder ده مثلًا عايز أعرف جواه قد إيه، أدخل كليك يمين وأعمل properties، هيظهر معايا أهو، ظهر معايا إن هو هيبدأ يعِد، يعِد، يعِد عشان هو كبير شوية ممكن يوصل ل500 جيجا، فده folder كبير. تعالَ أمّا نشوف folder تاني أصغر شوية، مثلًا ده، نشوف الproperties بتاعته، فده كام؟ 994 ميجا، 994 ميجا ده folder صغير جواه حاجات صغيرة، فكده يبقى أنا عرفت إيه، يبقى أنا من هنا باعرف المساحة بتاعتي قد إيه، هنا بيجيب لك الsize on the disk قد إيه والsize بتاعه قد إيه أهو، ده الsize بتاعه وفي جواه كام 100 فايل أهو، 19 folder و100 فايل، بس إحنا يهمنا زي ما قُلنا اللي هو كام ميجا بالضبط. ده كده بالنسبة لإيه، للديسكتوب والحاجة ديّة. طيب الديسكتوب ده اللي إحنا بنتكلم عليه بيبقى جوّه الC هنا، بيبقى جوّه الC ده اسمه partition، أنا عندي 3 partition هنا،
ده partition C وده partition D وpartition E. دايمًا الC هو اللي عليه الويندوز، فالdownload بيبقى على الC، يعني الحاجات اللي أنا منزّلها دي كلّها كده، كل ده على الC، لو الويندوز طار أو الويندوز باظ كل ده يطير، كل الحاجات اللي أنا منزّلها ديّة بتطير بتطير في ساعتها. فده طبعًا بالنسبة للdownload أو الdocument أو الpicture أو الفيديو، أي حاجة موجودة ده كله موجود على folder الC، الديسكتوب نفسه على الC. فكل دول يعتبروا إيه، يعتبروا لو حصل مشكلة في الويندوز الpartition ده كله بيتمسح، كله بيتمسح، فبالتالي المفترض إن أنا ما احفظش أي حاجة على الديسكتوب. يعني يبقى إحنا كده عرفنا يعني إيه ديسكتوب وعرفنا يعني إيه إمكانيات الجهاز بتاعتي تبقى عاملة إزاي. طيب لو أنا حبيت أضيف أو أشيل برنامج، أنا عايز أعرف البرامج اللي عندي بقى عاملة إزاي، إحنا نزّلنا المرّة اللي فاتت برنامجين، فأنا عايز أشوف البرامج اللي عندي، فممكن أدخل من هنا مثلًا أدخل أكتب apps، داخل على الsetting، هنا ده كتبت هنا app بس، هادخل على الsetting عادي خالص، وأدخل على كلمة apps أهي، جاب لي هنا uninstall أو installed apps البرامج اللي أنا مسطّبها، زي مثلًا عندنا الأندرويد عليه واتساب، عليه فيسبوك، عليه برنامج وي مثلًا، عليه اتصالات، عليه برامج كتير، فنفس الكلام كل كمبيوتر بيبقى عليه بعض البرامج. كل البرامج ما تجيش جنب أي حاجة في شركة معروفة، يعني في شركات كده معروفة زي شركة جوجل، زي شركة أدوبي، زي شركة مايكروسوفت، الشركات دي دايمًا بتبقى معروفة وما بتحطّش حاجات أو ما بتحطّش مشاكل في الجهاز عندك. فأنا لو أنا مشيت هتلاقي دي شركات أدوبي أهي، دي ما فيش فيها أي مشاكل خالص، هافضل ماشي، لقيت في برنامج هنا اسمه سيربي كوربريشن، شركة معيّنة أنا ما أعرفش عنها حاجة، بس لو دخلت وبحثت عن على البرنامج ده هتلاقيه إن هو بيفتح لك البرامج أسرع، يعني حاجة كده معروفة، ده مايكروسوفت فأنا هاسيبه مش هاشيله، لقيت إن هو ما فيش فيه مشاكل يعني. الكاميرا مايكروسوفت كامتازيا ده أنا عارفه، ده برنامج أنا باستخدمه، فأنا عارفه كويس وأنا اللي منزّله، ده اللي أنا باسجّل بيه الفيديو ده. Copilot شركة مايكروسوفت بقى، أهو نفس الشركة دي سيربي أهي، نفس الشركة اللي فوق أهي، اللي هي عاملة DirectX 9. DirectX 9 ده كان بيشغّل لنا زمان الألعاب التقيلة يعني كان بيشغّلها، فأنا عرفت كده إن الشركة اسمها إيه، سيربي كوربريشن، دي شركة آمنة يعني ما فيش فيها مشاكل، زي شركة جوجل وزي شركة مايكروسوفت. أهو دخلنا على جوجل بقى كروم بقى في جوجل أهو. هنا real talk ده بتاع الصوت، فأنت لو شِلت البرنامج ده مش هتلاقي ما فيش صوت للجهاز. هتنزل بقى تلاقي في برامج كتيرة جدًا، في Java ده مهم جدًا برضه، شركة Oracle هي اللي عاملة الJava. شركة McAfee ده أنتي فيروس، ممكن أشيله بس أنا محتاجه لإنه بيشيل لي بعض الفيروسات. هنلاقي بقى كل الشركات أهي زي ما إحنا شايفين معظمهم مايكروسوفت، لحد ما هننزل تحت كده هنلاقي برامج أنا مش محتاجها، زي اللي هو الRapid Typing اللي إحنا سطبناه المرة اللي فاتت، أنا مش عايز البرنامج ده عايز أشيله. أنا سطّبته المرّة اللي فاتت، فأنا عايز أشيله، أعمل إيه؟ أضغط هنا وأعمل uninstall، شيل لي البرنامج ده من عندي بعد إذنك، uninstall. بيقول لك و و الwindows cannot find البرنامج ده، make sure you type the name correctly، هو بيقول لك إن مش راضي يتمسح، ودي طبعًا مشاكل من ضمن المشاكل، إن بعض البرامج لمّا بتنزّلها ما بترضاش إنها تتمسح. طبعًا هو في طُرق بس مش موضوعنا دلوقتي، تعالَ أمّا نحاول نشيل البرنامج التاني اللي هو إحنا قُلنا عليه، نشوف البرنامج التاني اللي هو كان type faster اللي هو ده، نمسح البرنامج ده type faster نعمل له uninstall أهو كده بيقول لي خلاص أنا هاشيل لك البرنامج ده شيله، فكده خلاص شال البرنامج ده ما عادش موجود أهو شايله على طول. فكده ده طريقة إن أنا إزاي أسجّل برنامج أو أشيل برنامج عشان ما اتقّلش الجهاز، ما اتقّلش الجهاز. طب لو أنا عايز أعرف البرامج اللي متقّلة الجهاز إيه، باضغط على 3 زراير مع بعض control وأفضل ضاغط عليها، باضغط على كلمة control وأفضل ضاغط ما اشيلش إيدي، وكلمة alt باضغط عليها برضه ما اشيلش إيدي وdelete. يبقى أنا ضغطت على control ثبّتت إيدي، وبعدين ضغطت على alt وعلى alt وأنا مثبّت إيدي على control وأفضل مثبّت إيدي، وبعدين أضغط على delete. لازم ال3 يكونوا مع بعض، كنت بالترتيب ده control أثبّت إيدي، alt أثبّت إيدي، بعد كده كلمة delete هيظهر لي الشاشة دي، بادخل على task manager. task manager هنا بيجيب لي استخدام الجهاز بتاعك عامل إزاي، شايف أنت الCPU هنا شغال بنسبة 37%، ليه 37%؟ في برنامج أو كان 13، 11 أكبر برنامج أهو، هو كامتازيا اللي شغال، ده يعتبر أكتر برنامج مستخدم الCPU بتاعتك اللي هي اللي هو المعالج بتاعك، اللي إحنا قُلنا عليه Core i7 الجيل العاشر، شوف هو بيستخدمه، إيه هي البرامج اللي بتستخدمه، فعندك task manager نفسها وكامتازيا.
الmemory لو أنت مشغّل حاجات كتيرة جدًا دي اللي هي الرامات، يعني الmemory المؤقتة، أي حاجة أنت بتعملها على الجهاز بتتسجّل وبتتسيّف بشكل مؤقت، فلو أنت فاتح الجهاز بقى لك فترة كبيرة هتلاقي الmemory دي عندك بتبقى عالية، أنا فاتح الجهاز فعلًا من الصبح، فهتلاقي الmemory دي بشكل عالي هتبقى عالية، فده كده. طب أنا عايز أشوف الperformance الأداء بتاعي، آدي أداء الCPU المعالج شغّال بأداء 25، 11 زي ما إحنا كنا شايفينه من برّه من دلوقتي. الmemory اللي هي شغّالين ب9 جيجا تقريبًا من ال32 جيجا، فأنا باستخدم الmemory برضه باستخدام عادل مش وِحِش يعني. كارت الشاشة بيستخدم برضه بنسبة 13%، في عندي كارتين شاشة أنا، اللي هو graphic مش عارف EPU. الديسك الSSD ما بيستهلكش أوي، الSSD برضه بيستهلك بنسبة 1% اللي هو الhard يعني الhard disk اللي إحنا قُلنا عليه، اللي هو ده بيحمّل عليه كل البيانات، اللي اتحمّل عليه كل ده اللي هو الmemory يعني، زي الذاكرة اللي بتحفظ في أي حاجة في الجهاز. فهنا كده يبقى أنا عرفت يعني إيه desktop، عرفت أشيل برنامج إزاي، أحطه إزاي، عرفت إمكانية الجهاز بتاعي. ده كده لازم تكون وأنت بتتعامل مع Windows، فلازم تبقى أنت عندك خلفية أنت بتتعامل مع إيه بالضبط، وإمكانيات جهازك عاملة إزاي. أشوفكم الفيديو اللي جاي.